ولما تلاقينا على سفح رامة وجدت بنان العامرية أحمر، فقلت خضبت الكف بعد فراقنا، فقالت معاذ الله اسمع ما جرى، لما وجدتك راحلا بكيت دما حتى بللت به الثرى، فصار خضابا في اليدين كما ترى. عمي يا جمال شد الحمولي يا يابا، عمي يا جمال شد الحمولي يا لا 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 يا لا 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 لا